9,000 طن من الحطام الفضائي، 3,000 قمر اصطناعي عاطل عن العمل متناثر في الفضاء، و700 مليار دولار من الأقمار الاصطناعية في خطر. أضرار تطال البنية التحتية الفضائية، توقعات تنذر بتهديدات عدة، فقدان الاتصالات، انقطاع الإنترنت، لا تنبؤات بالطقس ولا رصد للمناخ. فهل دق ناقوس الخطر لرفع قمامة الفضاء؟ دعونا في البداية نشرح لكم الأسباب الكامنة وراء تكون أطنان من خردة الفضاء. حوادث الفضاء. 24 من يوليو 2022، صاروخ لونغ مارش 5 ينطلق من الصين للالتحام بمحطة الفضاء تيانغونغ، ورغم دقة الإعدادات اختار الصاروخ التمرد وتغيير مساره ليتجول في الفضاء ثم حول الأرض دون هوادة. حطام طوله 33 مترا، قطره 5 أمتار، وزنه أكثر من 21 طنا، يدور بسرعة 28 ألف كيلومتر في الساعة، ولا أحد يعلم أي مكان في الأرض سيشهد سقوطه. سقوط حطام الفضاء على الأرض ليست بالحوادث النادرة، ففي كل أسبوع يشهد كوكبنا اختراق قمر اصطناعي لغلافه الجوي، ولكن حجم الجسم والأضرار الناتجة هو ما يصنع الفرق. من الفضاء إلى الأرض. الخطر لا يتوقف، انفجارات تبدأ في الفضاء وتنتهي على الأرض، وأن يكون أحدنا ضحيتها ليس بالمستحيل. ففي العام 1997 تعرضت سيدة تدعى لوتي ويليامز إلى إصابة في كتفها، والسبب جسم صغير من المركبة الأمريكية الدلتا 2. وإلى اليوم تعتبر ويليامز صاحبة الإصابة البشرية الوحيدة بسبب مخلفات فضائية. وتكررت الحوادث عبر السنين، ففي عام 2001 وعلى بعد 240 كيلومتر من العاصمة السعودية الرياض يسقط أحد أجزاء القمر الصناعي ستار 48. 2007 جزء من حطام قمر صناعي روسي يسقط بالقرب من الطائرة التشيلية إيرباص A340 وعلى متنها 270 راكبا. أما الحادثة الأسوأ فتعود إلى عام 1979. المحطة الأمريكية سكاي لاب بوزن قدر ب78 طنا تدخل المجال الجوي للأرض قبل أوانها، وتتناثر أجزاؤها على مناطق متفرقة من أستراليا. لابد بأنك سمعت على الأقل بواحدة من هذه الحوادث، ولكن هل تساءلت عن سببها ومصير مخلفاتها؟ وهل خطر لك بأن الفضاء تماما كالأرض بدأ يختنق بالتجارب البشرية؟ الاصطدام الأكبر. في 1957 الإنسان يقوم بأول تجربة لاكتشاف الفضاء، إطلاق 4600 مركبة فضائية وتثبيت 6000 قمر صناعي في مدارات مختلفة. 1958 أطلق القمر الصناعي فانغارد 1، وهو أقدم المخلفات الفضائية وما زال يقبع إلى اليوم في مداره حول الأرض. التسابق لاكتشاف الفضاء والتضاعف عدد الأقمار والصواريخ في الجو أدى إلى ما سمي بالتصادم المتسلسل للأقمار، وتكون حطام الفضاء. 11 من يناير 2007 تاريخ الاصطدام الأكبر. صاروخ جمهورية الصين الشعبية ينتهي به الأمر بالاصطدام مع قمر صناعي، وكان ذلك أول وأكبر الانفجارات. فشل التجربة الصينية يعود إلى تحديد ارتفاع غير كاف لا يعطي الأجسام وقتها للاحتراق عند المرور بالغلاف الجوي. أثر عدم احتراق مخلفات الاصطدام على غالبية الأقمار في مدار الأرض، واضطرت وكالة ناسا للفضاء إلى تغيير مسار إحدى مركباتها للمرة الأولى. ففي عام 2007 بدلت المركبة تيرا لدراسة المناخ مسارها لتجنب بقايا التجربة الصينية. قد يكون الاصطدام الأكبر مرتبطا بالصين، ولكن تبقى الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد السوفيتي سابقا أكبر مصادر بقايا المنشآت الفضائية على مدى أكثر من 50 عاما. هل يمكن إزالة حطام الفضاء؟ مناقشات علمية عديدة محورها التخلص من خردة الفضاء، ولعل أبرزها تطوير مغناطيس ضخم يجمع تلك القمامة ويسحبها خارج مدار الأرض. 22 من آذار الماضي أطلقت شركة ستروسكيل اليابانية خدمة نهاية العالم إلسا دي كأول مهمة تجريبية لتنظيف الفضاء.
وإن توالت التجارب ووضعت في إطارها الواقعي، فأنصحك عزيزي المشاهد بفتح شركة لجمع فضلات الفضاء، لأنه من المتوقع أن تكون الأكثر ربحية وثراء في المستقبل القريب.